السلام عليكم، اهلا بكم في درس جديد من دروس تعلم تي في. انا عمر ابو هاشم، مدير قناه تعلم تي في. النهارده ان شاء الله هنتناقش او هنتكلم في موضوع معين كده كنت عايز اتكلم فيه من زمان. صوره معينه قابلتني في الانستجرام، هتظهر بعد 5 ثواني، دقيقه. عد: 1 2 3 4 5. الصوره اهي. الصوره دي كتير مننا بتحصل له. يعني الصورة دي معبرة جدا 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 عن نسبة 90% من نسبة الشباب اللي بتشوف الفيديو ده. ده شخص نايم، وده شخص نايم. ده شخص بيحلم، وده شخص بيحلم. بس ده شخص بيحلم وقام حقق اللي هو عايز يحققه، وده شخص مازال بيحلم. وده كتير مننا اللي بيحصل في الوقت ده. كلنا بنحلم، وكلنا عندنا أحلام، وكلنا عندنا طموحات، كلنا عندنا أهداف نفسنا نحققها، وكلنا عندنا تارجت نفسنا نوصل له. لكن مين بيقدر يكمل المشوار ده؟ ومين يقدر يقوم كل يوم، يقدر مهما كانت الصعوبات، مهما كانت التحديات، مهما كان تعبان، مهما كان عنده ظروف معينة، هو هيقوم. أنا ما بقولكش كلام تنمية بشرية، والله ما كلام تنمية بشرية، ولكن ده اللي بيحصل، وده اللي احنا شايفينه الأيام دي. كتير من الشباب دلوقتي، اللهم يعني إن كان في بعضهم اللي بيشرب مخدرات، واللي بيشرب، واللي بيسكر، واللي ماشي مع بنات، واللي راكب تكاتك، واللي راكب، واللي عامل. مفيش واحد من الشباب دلوقتي بقى عنده هدف معين نفسه يوصله. مفيش واحد دلوقتي بقى عنده هدف شايفه قدامه نفسه يوصله. مفيش واحد حاطط بلان او خطة ان انا بعمل 1 2 3. مفيش واحد بيصحى كل يوم عارف ان هو عشوائي كده، مش عنده هدف نفسه يوصل له اليوم ده. نفسي ان انا اكون احسن من اليوم اللي قبله. الصورة دي معبرة جدا عن شخص قام من النوم وقام بيسعى لحلم كان نفسه يوصله، وبيعمل لو واحد، بص، ولو 1% انت بتعمله، بس انت بتتحدى نفسك اليوم اللي قبله في اليوم ده. يعني انت شخصية، انا كعمر في امبارح غير النهاردة. امبارح كنت بتطور 1%، النهارده بتطور 2%، بكره هتطور واحد كمان في المية، يبقى 3%، 4%. مفيش واحد بيتطور اللي هو صاروخ طالع تطور. التطور او النجاح او ايا كان الحلم اللي انت عايزه، مفيش تطور كده مره واحده. مفيش الكلام ده، مفيش الكلام ده خالص. انت كل يوم بتحط سلم جديد في حلمك. كل يوم بتصحى انت عارف انت بتعمل ايه. كل يوم بتصحى انت بتقرا، كل يوم بتصحى انت بتثقف نفسك، كل يوم بتصحى انت بتاخد كورس معين، كل يوم بتصحى انت بتصلي لربنا، كل يوم بتصحى انت بتطور من نفسك في حاجه معينه انت بتذاكرها. كل يوم انت بتصحى بتعمل حاجه، ايا كانت الحاجه دي، ايا كان حلمك. انا عمري ما سخفت من حلم واحد ولو كان بيحلم ان هو يوصل للفضاء. اللي هو ايه ده؟ انت عايز توصل للفضاء؟ انت عبيط؟ انا روح كمل نومك. او بتتقال كلمه تانية يعني. بس هو الفكره فكره ايه؟ ان احنا دايما بنحاول نسخف من الاحلام. عشان كده اللي بيحلم بحاجه ما بيبقاش عايز نفسه يحققها، لان هو لو عايز يحققها هيقول ايه ده؟ طب ما انا الحلم ده الناس هتقول عليا كذا وكذا وكذا. لا، خلاص خلاص خلاص، سيبك من الحلم ده. بص، الحلم عموما لو الناس ده ستيف هارف، او ايلون ماسك، او جيف بيزوس، او مين تاني، او وارن بافيت، او مين تاني، او ايلون، مين تاني، مارك زوكنبيرج، او مين تاني اللي هو بتاع شركة ابل، مش متذكر اسمه، بس اكتبوا لي تحت في التعليقات، مش فاكر كان اسمه ايه. الناس دي كلها ما حلمتش. جيف بيزوس لو كان ما كانش حلم ما كانش اسس شركة امازون. ايلون ماسك لو ما كانش حلم ما كانش اسس شركة تسلا. وارن بافيت لو كان ما حلمش ما كانش اكبر استثماري في العالم دلوقتي. لو كان واحد زي ستيف هارف ما حلمش وكان تعب عشان يوصل ان هو يكون احسن ممثل كوميدي على مستوى العالم. الناس دي حلمت، الناس دي حلمت وحققت اللي هم عايزينه. انا بحلم، انا بحلم ان انا في يوم من الايام ابقى احسن يوتيوبر، وابقى احسن يوتيوبرز على مستوى العالم والوطن العربي. وانت عارف، طب والله اقول لك حاجه، قسما بالله انا كل يوم بدعي في صلاتي وفي كل ايا كان الحاجه اللي انا بعملها ان انا اكون احسن يوتيوبرز على مستوى العالم والوطن العربي في يوم من الايام، وان ناخد الدرع الفضه والدرع الماسي والدرع الذهبي، نعمل ده كله. وفي نفس الوقت ان انا اتعلم اللغه
والله ده كله بدعيه وبقول يا رب كل يوم. بس انا بقول يا رب وانا بعمل، مش بقول يا رب وانا رافع ايدي وموكلها كده. لا، ربنا قال لك وان ليس للانسان الا ما سعى. انا دايما بقول الايه دي في اي فيديو انا بقول لك وان ليس للانسان الا ما سعى، فدايما اسعى وربنا هيديك. انا دايما بقول يا رب طب نفسي اطلع على منصه تيدكس في يوم من الايام واتكلم قصاد جميع الناس اللي بتحضر، واتكلم عن ازاي انا طورت من نفسي، وازاي ان انا حبيت القراءه، وان ازاي ان انا اتعلمت لغه، وان ازاي ان انا بدات يوتيوب، وان ازاي مش عارف ايه. كل الحاجات دي نفسي اوصل لها. يوم من الايام نفسي اقابل احمد ابو زيد وابراهيم عادل. يوم نفسي من الايام دي ان انا اسجل بودكاست مع ابراهيم عادل، ايا كان ان انا اسجل معاه. نفسي يجي كده، يجي عندي هنا واسجل معاه بودكاست. والله دي كلها احلام، بس انا بسعى لها. ما هو الناس دي برضه ابراهيم عادل او احمد ابو زيد، الناس دي انت شايف بداياتهم كانت عامله ازاي. الناس دي بس حلمت وحققت اللي هم عايزينه. احمد ابو زيد ده كان احسن واحد تقدر تاخد منه الريسك اخده في حياته، ان هو يسيب كليه هندسه وان هو يفتح الشانل على اليوتيوب. هل تقدر انت تاخد الريسك ده؟ هتقدر انت تاخد المجازفه دي؟ ما تقدرش. لكن في ناس معينه في الحياه بتاخد ريسك وبتسعى وبتقول يا رب وبتسعى ان هي توصل لحاجه معينه. فمن الاخر او الخلاصه اللي انا عايز اقولها لك، ده نايم وده نايم، وده بيحلم وده بيحلم، بس ده قام ان هو يحقق حلمه، وده قام ان هو يكمل نوم تاني. فالخلاصه اللي انا عايز اقولها لك ان انت دايما لما تحلم بحاجه معينه اسعى لها، وطور من نفسك وطور من الحاجه دي عشان تقدر توصل. وراعي جسمك وراعي بدنك وراعي دماغك وثقف نفسك عشان تقدر توصل للحاجه دي. انت بتلاقيني بتكلم بطريقه عاديه لان انا اللي بكلمه ده شخص زي انا بمر بفتره معينه، وده بيمر بفتره معينه، ده بيمر بفتره صعبه وده بيمر بفتره صعبه. فبتلاقيني ان انا بتكلم اخويا مش بتكلم شخص بيتابعني. يعني انا المتابعين اللي عندي سواء كانوا 182، انا لسه اخر مره شايف 182 مشترك كلهم على دماغي. وايا كان اللي ما يعملش سبسكرايب ما يعملش سبسكرايب. ولو عندك نقد للمحتوى اللي انا بقدمه اتكلم عندي في الكومنتات وقول لي رايك. احيانا اراء الاشخاص بتفيد الشخص، احيانا الشخص ما بيبقاش شايف الحاجات دي. فانت لو عندك راي في المحتوى اللي انا بقدمه او راي في الحاجه اللي انا بقولها قول لي رايك في التعليقات. فبس كده، ده اللي انا كنت حابب ان انا اقوله لك النهارده. دي صوره وقعت قدامي بالصدفه، كنت والله كنت عايز يعني كنت عايز نعمل فيديو معين عن حاجه، بس ما كنتش لاقي، يعني مش لاقي فيديو معين ان انا امسكه. كنت قلت لكم ان انا عامل من فتره كده اللي هو احسن افضل القواميس اللي انت تقدر تتعلم منها. دقيقه واحده، والله دقيقه واحده اهي الورقه اهي. ده ورقه السكريبت بتاعت افضل القواميس. كنت كاتبها عشان اذاكر منها وان انا اقدر اجمع منها، ولكن والله مفيش وقت ان انا اظبطها. ولكن ان شاء الله في اقرب وقت ان انا اقدر انزل لكم افضل القواميس، وان انتوا ازاي تتعلموا انجليزي من مواقع او كتب او الحاجات دي ان انا قدرت استفاد منها. ف ده اللي انا كل اللي انا عاوز اقول لك النهارده. بس في نهايه الحلقه او نهايه الفيديو ده، ثانك يو فور واتشنج على اللي انت تابعت الفيديو ده للاخر. ولو تابعت الفيديو للاخر ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وبس كده، اشوفك على خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.